كيوسياتي برج بوعراريج هذا قاد الحوضينيا يبا سيولا شوية استعرب باش يفهم ال commandant la gendarmerie برج بوعراريج. نهضروا بالعربية باش يفهمني ال commandant تاع la gendarmerie اللي رفدني السمانه اللي فاتت تما في la marche تاع برج بوعراريج à cause de le drapeau amazigh و la photo تاع معطوب لوناس. انا نقولوا بلي راني رفدت la photo تاع معطوب لوناس بجاية وال drapeau amazigh راه في ظهري. هاد la répression اللي راكم ديروا فيها في برج بوعراريج ما تسلكناش حنايا، parce que حنا اذا حقرتونا في برج بوعراريج رانا جينا la Kabylie وين كاين la liberté d'expression، حقرتونا ثما ومازال تحقروا فينا. دخلتني la brigade، دخلتني حكمني ال commandant و même la commandant de la secteur de la gendarmerie اللي حكمني ثما في برج بوعراريج داني la brigade من 1 حتى ل7 تاع العشية، حكمني حتى ل7 تاع العشية وبدا يسقسي فيا واش يمثلك معطوب لوناس، واش يمثلك ال drapeau amazigh، واش علاه انا je suis pas algérien باش تسقسيني هاد les questions هذو. ثاي هذه بلادي نمشي وين نحب وما ديرش la répression علينا. واذا كان قايد صالح غايضو هذا ال drapeau، هذا ال drapeau تاعنا دمنا ولحمنا وديما زيغن. اسمع درت c'est pas question خفت باش نجي نمشي في برج بوعراريج، non parce que نكاقليد ميس برج بوعراريج mais aussi غدا سايني باش شي غا message جي بي ار تي في سي بربر شي سي هذاك شي message سي بربر تي في يكشى monsieur ال commandant de la gendarmerie برج بوعراريج. ترفضتي رفدتيني بلا والو، بلا ما درت والو à cause de photo تاع معطوب لوناس. هاو ميتو مازلتو تخافوا منه، هاو ميتو مازلتو تخافوا منه. علاه ترفدني؟ علاه ما كانش حتى la justice، ما كان والو، وتقولي دير لي un PV وتقولي عندك 10 سنين حبس. عندي 10 سنين بحبس، انا اللي قتلت بوضياب باش نمشي 10 سنين حبس. يا les bandits ديال الحركة، يا وحنا ماناش حركة، وقاعد تسقسي فيا تقولي نتايا احنا ماناش حركة، قاعد تسقسي فيا على ال drapeau national. قلت لي واش يمثلك العلم الوطني؟ قلت لك العلم الوطني يمثل لي 750 الف شهيد في منطقة القبائل ويمثل لي 14 كولونيل في منطقة القبائل. ماناش كيما نتوما، حنا احرار ونقعدوا احرار يا البانديه يا شياتين القايد.